كله يمشون ويا حلوين. ليش؟ يعني ليش؟ يعني تركوا للحايه وتركوا استغفر الله، يعني كله حلوين، كله لمعه، لازق بالحلوين لازق. يعني شو تسوي؟ وهذا الوقت حلو يمشي وياك، مو حلو يقول لك دي. اي والله رب الدي. المصيبة هي حتى البنات ظلوا يدورون حلوين. اي والله. مو حلو ما تدخل لك، اذا حلو ايه. لا انت تعال على الولد شوف المصيبة، يكض حلوة ومشي وياه، خلنا نكضك. امشي. رجال ما في شيء، كنا tubeless. كنا انا. تصدق نمشي ويا ناس حلوين، نمشي. بحظ ويا نمشي كلها صغار. يعني ماكو ناس كبار تمشي وياهم، كله ويا صغار، ليش؟ بس شباب يلا كلنا. حبيبي اليوم شلون اخوي؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ الله يخليك حبيبي، شلونك؟ شلونكم زينين؟ يلا كيف عاد انت ثاني؟ يلا. اوه اكبر عذاب، شنو وياي يمشي هذا؟ كله وقد ابوي والله، ولك شنو؟ امشي امشي هي خربت، امشي يا عمي. ابو الخربتيه. صديق كذب، شوف ويا ما نمشي كلها اخوه، ماكو غير اخوه. خاف والله ما ادري، يعني اخوك بالبيت وبالشارع تمشي وياه، تطلع ويا ناس، يعني ماكو ناس غير اخوك انت؟ يا اخي والله ضوجنا هذا البشر، كله ويا اخوه، تطلع ويا ناس. ولك بواحد يوم يمشي بواحدة، ولك شنو هذا؟ ابوي غير معقد، لا يا الله، هم امشي بواحدة ولك. خبص ايش فيك انت؟ عوف عوف. صدق مخبط. ماكو ناس يمشي وياهم؟ قلبي طبعا راح انتحر هسه انا، شوفوا بعد. لا باعوا.